صباح الخير، اتمنى انكم كلكم تكونوا بخير. لو عندكم كبدة فراخ ونفسكم تاكلوا كبدة اسكندراني، فالنهاردة في الفيديو هنحول كبدة الفراخ لأحلى كبدة اسكندراني ممكن تاكلوها. تتبيلة وطعم مميز، الكبدة ملهاش ريحة، طرية، والتتبيلة واصلة لكل حتة فيها وطعمها مختلف. هنقدمها مع بعض كمان النهاردة بطريقتين مختلفين وبطعم بجد هتحبوها جدا، كمان أحلى من الكبدة البقري العادية. بس قبل ما ابدا معاكم فيديو النهارده، لو انتوا اول مره تشوفوني فانا فاتن عوض. يلا بينا مع بعض نشوف ازاي هنعمل كبده الفراخ نحولها لكبده اسكندراني في ثواني. هنبدأ كده أول حاجة مع بعض بالمقادير. عندي هنا 3 حبات كبار من الفلفل الأخضر البارد، عندي كمان 2 حبة من الفلفل الأخضر الحار، عندي كمان خل وعصير ليمون، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة كمان من الثوم المفروم، فلفل أسود وكمون وكزبرة. طبعا ده أهم توابل بتكون موجودة دايما في الكبدة، وهي الكمون والكزبرة، وكمان عندي الثوم المفروم. هي دي كل مقادير التتبيلة اللي احنا محتاجينها. هنجيب الكبة بتاعتنا وهنبدأ كده هننزل بالفلفل الأخضر البارد، وعليه كمان الفلفل الأخضر الحار. كمية الفلفل الأخضر الحار على حسب الرغبة، تقدروا تزودوا أو تقللوا زي ما قلت لكم انتوا حابين الأكلة تكون سبايسي قد ايه. نزلنا كمان بالخل وبكل خليط التوابل وعصير كمان نص ليمونة. ضفنا كل المقادير على بعض. انا عايزه افرمهم فرم ناعم جدا مع بعض، لان هو ده اساس التتبيله بتاعتنا، وهو ده اللي هيديلي كل الطعم اللي انا عايزاه. بعد ما اتاكدنا انهم اتفرموا فرم ناعم بالشكل ده، خلاص كده بنجيب بعد كده عندنا نص كيلو من كبد الفراخ، كبد وقلوب كمان مع بعض، مغسوله كويس جدا ومتنضفه بالشكل ده. تقدروا تقطعوها لقطع صغيرة أو تسيبوها زي ما هي بحجمها الكامل. هاخد هنا من نص التتبيلة بس اللي احنا فرمناها في الكبة، وهنزل بيه على كبدة الفراخ وهقلبهم كده مع بعض، وبنسيبها على جنب لمدة 10 دقايق تتشرب بس شوية من التتبيلة وتاخد كمان الطعم الحلو، وده اللي هيديها الطعم المميز وهيخليها كمان طرية وملهاش أي ريحة غير ريحة مش مستحبة. بعد ما اتبلت عندي هسيبها كده على جنب. هجيب طاسه وهنزل فيها ب3 4 معالق كده من الزيت وهسخنه كويس جدا. بعد كده باقي التتبيله او النص التاني من التتبيله اللي احنا احتفظنا بيه في الكبه هنزل بيه في الطاسه، وهبدا هشوحهم مع بعض لحد كده اما يتبلوا، وابدا اشم ريحه كل حاجه مع بعض بالشكل ده. اول ما وصلنا للون ده ولونهم اخد لون اصفر خفيف بالشكل ده، هنزل بعد كده بكبد الفراخ. واهم حاجه الطاسه تكون سخنه جدا علشان تفضل الكبده معاكم طريه وكمان طعمها حلو. هبدا هقلبهم مع بعض كويس جدا لحد ما اتاكد ان الكبده استوت تماما. بنفضل نشوح فيها من كل الجوانب زي ما انتم شايفين. اخر حاجه بس عندي نص كوبايه من الفلفل الاخضر عشان يديني كده قرمشه حلوه ويديني الطعم المميز زي الكبده الاسكندراني. وبكده الكبده بتاعتنا بقت جاهزه. تعالوا بقى نجهز المكرونه وصلصه المكرونه ونشوف هنقدم كل حاجه مع بعض ازاي وطريقه التقديم كمان. علشان نعمل صلصة مكرونة مظبوطة جدا وطعمها مميز، هجيب عندي طاسة وهنزل فيها برضو ب3 معالق كده من الزيت، هسخنهم كويس جدا. عندي هنا نص بصلاية صغيرة من البصل المفروم. طبعا في انا عارفة ان في ناس بتحبها بالبصل او بالثوم، احنا النهاردة هنعمل كده ميكس ما بين الاتنين هيديها طعم حلو جدا. مجرد ما البصلة بتاعتنا اخدت اللون الذهبي كده الخفيف، هنزل بعد كده بنص معلقة صغيرة من الثوم المفروم. وانا مش عايزه التوم ياخد لون، مجرد بس ما اشم ريحته ويتشوح تشويحه خفيفه كده خلاص بقى عندي جاهز. على الحاجات دي في الطاسه هكون مجهزه كوبايتين كبار من عصير الطماطم المركز. عصير الطماطم بنسلقها وبنقشرها وبنضربها في الخلاط ونصفيها كويس جدا عشان ناخد العصير المركز بالشكل ده. هقلبهم مع بعض. التوابل اللي هنتبل بيها عباره عن عندي نص معلقه من الفلفل الاسود، عندي كمان نص معلقه من الملح طبعا ظبطوه على حسب الكميه اللي انتم مستخدمينها. عندي كمان رشه سكر، دي لازم اساسيه في اي حاجه فيها طماطم عشان بتعادل الحموضه والطعم بتاع الطماطم. اخر حاجه عندي ربع معلقه من الشطه. وزي ما بقول لكم دايما موضوع الحاجه تكون سبايسي ده حسب ذوقكم انتوا في الاكل، تقدروا تزودوا او تقللوا او تستغنوا عنها خالص.
مجرد ما تسبكت الطماطم بالشكل ده، عندي هنا نص كيلو من المكرونه المسلوقه، اي نوع انتوا بتفضلوه تقدروا تستخدموه في الوصفه دي. بنسلق، اهم حاجه المكرونه يكون لسه فيها ما تستويش سوا كامل، يكون فيها لسه ندغه، لان هو ده السوا المظبوط للمكرونه. هقلب كل حاجة مع بعض كويس جدا. عايزة المكرونة بتاعتنا تتغلف بقى من الصلصة من كل الجوانب. عندي الكبدة بتاعتنا بقت جاهزة، وعندي كمان المكرونة بقت جاهزة. تعالوا نشوف هنغرفهم ازاي ونقدمهم مع بعض. اول طريقه تقديم هنقدمها بيها ان احنا بنغرف المكرونه في طبق بالشكل ده، وعليها بنضيف جزء كمان من الكبده، وبتقدموها بالطريقه دي. تاني طريقه انكم تقدروا تقدموها بالشكل ده في طبق زي ما هي، وتاكلوها مع عيش او رز، او كمان تعملوها في سندوتشات. الطريقتين ألذ من بعض، والاتنين طعمهم حلو جدا. زي ما قلت لكم، هتاكلوا كبده طريه ملهاش اي ريحه، مش هتفرقوها ابدا عن الكبده الاسكندراني العاديه. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وهستناكم تجربوه لانكم بجد هتعشقوها بالطريقه دي. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديوهات جايه ووصفات جايه، لسه عندنا كتير. كالعاده كنت انا معاكم فاتن عوض، اشوفكم على خير في فيديوهات جايه ووصفات جايه، والسلام عليكم.